الست دي كانت حاجزة أوضة للضيف خلاص، لكن المساعد أصر تغيرها لسويت فخم. سيون مي قالت لها يبقى نكنسل ونحجز من الأول. المساعد رد وقال لا، المفروض يبقى ترقية مجانية، دي مؤثرة مشهورة على السوشيال ميديا عندها 10 ملايين متابع، ووجودها هنا إعلان للفندق أصلا، فطبيعي ناخد السويت ببلاش. سيون مي ابتسمت واعتذرت وقالت بهدوء سياسة الفندق ما بتسمحش بترقية مجانية. الست الغنية قطعت الكلام وقالت إنها فعلا عايزة ترقية ببلاش، وسيون مي قالت لها إنها ملهاش صلاحية تعمل كده. حاولت تغير الموضوع وقالت لها إن الفندق بيقدم سناكس مجانية كتير، لكن الست الغنية ردت بتهديد كلمة واحدة مني ممكن تقفل الفندق ده. وبرضه سيون مي اعتذرت بكل أدب. في اللحظة دي الست الغنية قالت بصوت عالي هاتوا المدير فورا. المدير كان واقف وراهم بيشاور بسيون مي إنها ما تندهوش، فقامت قالت لها إن المدير مش موجود. الست الغنية انفجرت غضب وقالت لو ما خلصتوش الموضوع حالا هقدم شكوى رسمية. وقتها جونو رئيس القسم كان بيتفرج من بعيد على اللي بيحصل، ولما شاف إن الخناق مش هينتهي اتدخل وسأل سيون مي في إيه هنا، والست الغنية لسه بتزعق. قال لها تهدى شوية، وبعدين طلب من سيون مي تشرح اللي حصل، ولما فهم الموقف بدأ هو اللي يرد عليها بحزم. بعد كده في المكتب جونو سألها ليه كنت مهذبة معاهم بالشكل ده؟ سيون مي ردت لأن التعامل بأدب مع الزباين من قواعد الشغل هنا. جونو قال مش كل الزباين يستاهلوا نفس المعاملة، في الحلو وفي الوحش، واضح إنهم مش على نفس الموجة. من بره باين إنه بيوبخها، لكن في الحقيقة هو كان قلقان عليها عشان ما تتظلمش من الناس دي.